بسم الله الرحمن الرحيم. ونتكلم على السيلان والجونوريا. سيلان اللي بيعملها يا جماعه جرام نيجاتيف ديبلوكوكاي كيدني شيب اسمها نيسيريا جونوريا. هتكلم عن الجونوريا في 5 نقط يا جماعه. جرام نيجاتيف ديبلوكوكاي كيدني شيب ان شاء الله مره الصور بتاعتها كلها. كلينيكال الميل غير الفيميل تماما. بعد انكيوبيشن بيبي دورات قليل في الميل من 2 ل5 ايام هيجي لك الراجل بالليل. هتتنبأ بالجونوكوكال ديسشارج؟ ريفيو يلو اورجرينش يلو ميكوبيريون ديسشارج. اي وقت اعمل سكوزنج للبيتس هينزل. اي وقت تبص على الاندر وور هيلاقي. معايا؟ اوكي؟ ريفيو يلو ميكوبيريون ديسشارج في اي وقت. يلعب ولا ما يلعبش؟ يلعب. طب والفيميل ده الانكيوبيشن بيريد اطول شويه ممكن يوصل لاسبوعين. بتشتكي منه ولا حاجه؟ حاسس بالكلام عارفه ايه؟ هو ليه؟ بص معايا بقى الكلمه الجميله. هو ليه الديسشارج عند الراجل كتير وعند المرات قليل؟ اصل التارجت كلمه التارجت دي قلنا 5 مرات في السكشن ترانسميتد ديزيز. اصل التارجت بتاع النيسيريا جونوريا كولابولار انتيريور. ايه رايك؟ بصي وتقريبا 75% من الميل يوريثرال لاين بتلون ريسيل. بس وسيل الترمو البطن الممبرينس لاين بتلون دي بس اللاين ترانزيشنال. اسمعي والتارجت بتاع الجونوريا اسمعي يعشق الكلامر والترانزيشنال. طيب الانتركورس بيحصل في الفاجينا صح؟ لاين بايه؟ عمره لا يمسك في الجلد ولا يمسك في الفاجينا. وانت بتجاوبي ركزي في النقطه دي. لا يمكن الجونوريا في واحده ست ادلت تعمل لها فالمايتس او فاجينايتس. لا يمكن. اول حته ممكن الجونوريا يمسك فيها الست فين؟ في الاندوسيرفكس. هو الاندوسيرفكس ده فين؟ عشان ينزل لك الشرط قد ايه؟ طيب بص معايا ادي الفيميل يوريثرا لاين ايه زي الميل يوريثرا لاين ايه؟ كلامك صح؟ طولها قد ايه الفيميل يوريثرا؟ 4 سم وستريت. الميل يوريثرا طول 20 سم واس شيب. فرصه الاستيزيس لاي يورين لاي انفكشن اعلى. الست الفيميل يوريثرا 4 سم وستريت، يعني الوش منها سهل جدا. الاستيزيس لاي انفكشن او اي يورين صعب جدا. بناء عايز اوصل لك ايه؟ بص معايا ان لو عندي شويه جونوريا هنا وقدروا يوصلوا للفيميل يوريثرا تعمل لك ديسشارج قد ايه؟ يعني لو في مع النورمال ديسشارج وسكريشن وربنا خلقها للفيميل مش هتلاحظ ان في حاجه مش سليمه. بص يا جماعه يبقى الموضوع في الرجاله غير الستات تماما. ايه حاجه؟ بص يا سيدي برافو عليك سؤال حلو. الفيميل ديسشارج ما بيسموش زي الميل ديسشارج. مش فاهم يعني الميل بيسموه ايه؟ بصي يوريثرال ديسشارج. وين في الميل؟ واليوريثرا عارف الميل ديسشارج بيسموه ايه؟ جينيتال ديسشارج من الجينيتال اورجان. لا اما نازل من اليوريثرا لا اما نازل من الفاجينا دور. وصلت المعلومه؟ جماعه ادي الفاجينا ايه؟ سهل قوي اخش على الرسم. واحده هي بتقول كده
عندي الفرازون بسمي الفرازون بتاع الست ايه؟ جينيتال جاي جينيتال اورجن ليه ما يرد ليه ما تبقاش عندي تدور مع بعض انما الرجاله اسمها يوريثم عشان هو جاي من ايه؟ شوف من اليوريثم اوكي نرجع للموضوع يبقى الجونوريه يلا نحفظها مع بعض اللي بيعملها مين؟ زي السيدي الجونوريه اللي بيعمل اثنين في الرجاله كلينيكال اخبارها ايه؟ برفيوز يلوش ميكوبيرن سارك الستات مفيش او سكان تتشارج خالص خالص خالص. الحته اللي جايه دي مهمه جدا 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 ليه بقى يكون بتاعت احط لك الاكيوت ميكوبيرن جروب لوحده في الاكيوت اكيوت بالجراحه لوحده والكرونيك ميل مع الاكيوت والكرونيك في ميل اسمع الكلمه المستفزه اللي جايه دي مع الجلوكوكال فالف فاجينايتس جروب لوحده. تقول يا اخويا جلوكوكال ايه؟ برافو عليك برافو عليك. لا يمكن الجلوكاليه تمسك في الفالفا والفاجينا الا في العيال الصغيره حاجات التايب ابيوز وتركز مع الولاد صغيرين تشوف حاجات يعني ايه بقى اكيد جرينش يلوش بيرن ديسشارج. طب الكرونيك مين؟ سكان ديسشارج واي فيميل ايفن لو ماسك في البطن سكان ديسشارج معايا. طب تعالى نشوف اكيد مين جنريه واحد هتاخد العينه منين؟ يوريثما بس العينه من يوريثما صح؟ تعمل لها ايه؟ سمير. يعني ايه كلمه سمير؟ ناخد العينه احطها على جلاس سلايد مسبوقه بالجرام سكين هلاقيها ايه؟ جرام نيجاتيف ديبلوكوبلاي كدني شيب زي ما قلنا في الاول. في اسهل من كده؟ تصدق بالله؟ والله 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 ما بنعملها. بس اجي اقول لك ايه؟ طب احب ما اوريك النيسيريا جونوريه في العيان ده اللي عنده جونوريه. واخد بالك؟ ما مش هخصص الانسان كلينيكال ده التشارج الوحيد الرهيب كده في الرجاله. انا تعالى بس اوريك بقى اوريك شكل الاورجانيزم في العيان ده اللي عنده جونوريه. ياخد العينه يعمل لها سمير يعني سكين جراس. طب لو كرونيك ليه؟ وفي راجل اللي عنده الديسشارج الرهيب ده ويتحول من اكيوت لكرونيك ممكن بس غالبا بيبقى غلط الدكتور مش غلط العيان. ازاي يا ترى كده؟ كرونيك مين؟ اكيوت او كرونيك في مين؟ هي لا اكيوت او كرونيك اصل الفيميل مش عارفه ان كان عندها جنريه. فساعتها لو تبقى اكيوت تتحول لكرونيك فاول ما نشوف العيان عارف اشوفها بايه؟ بالجنريه ولا بالديسشارج ولا بسكان ديسشارج. بالكومبليكيشن برافو عليك بالكومبليكيشن بتاعت الجنريه. تعالى شوف الجروب ده ناخد العينه ده يقول واحد ناخد العينه مورنينج دروبس. مش الجروب ده كله السكريشن فيه قليله معايا؟ يعني ايه كلمه مورنينج دروبس؟ اقول للعيان يا عيان اول ما تصحى الصبح خد الطيوب ده اول ما تصحى قبل ما تعمل انترنال او اكسترنال مش قبل ما تشطف ولا تعمل يورينيشن اعمل سكروزنج لليوريثم اي نقطه الشرجه كانت عليها. اجي للست يا ست اول ما تصحي الصبح تعملي ميلكينج لليوريثرا والفاجينا اي نقطه قبل ما تعملي اي نوتيريشن اي نقطه الشرجه كانت عليها. هاخد العينه دي اعمل ايه؟ ابقى عبيط لو قلت سنين ليه؟ اصل الاورجانيزم قليل ما يبانش من السنين. هاخد العينه اعمل لها كالشر مما سبق نستنتج ان اي فيميل شاكك ان عندها جونوريه اوعى تعمل لها سنين لازم اعملها على طول كالشر. طيب هزرعها نزرعها على ايه؟ الجروث ميديا والترانسبورت ميديا والترانسبورت ميديا. تعالى بقول لك يعني ايه الكلمه كده. بص معايا جات لي واحده ست عندها ديسشارج. عارفين يعني ايه جروث ميديا؟ قالها لكم في الرابط؟ في حد ما بيحبش الشوكولاته؟
الشوكولاته، ده في ناس مدمنه شوكولاته صح؟ في حد مدمن شوكولاته؟ زي ما احنا كلنا بنحب الشوكولاته اكيد كل الاورجانيزم بتحب الشوكولاته، الشوكولاته بتاعتها بقى برافو عليك عشان الشوكولاته بنسميها الجروث ميديا. كل الاورجانيزم هاخد ديسشارج من الست واحطها على شكل الالار، اي اورجانيزم عند الست هيكبر. ده مش سبيسيفيك ميديا، ده بنسميه جروث ميديا، انريتش ميديا، اي اورجانيزم هيعيش معايا. بعدين السبيسيفيك ميديا بقى يا جماعه، السبيسيفيك ميديا اسمها ايه؟ موديفايد ثاير انمار، اللي هو ترانس جروث ميديا او السبيسيفيك ميديا اسمها موديفايد ثاير انمار او موديفايد ثاير انمار. دي بعملها ازاي؟ بص معايا انا حطيت شوكليت اجر فاهم؟ وحطيت الديسشارج، ايه اللي هينمو من الاورجانيزم؟ اي حاجه موجوده صح؟ اروح جايب الكوكتيل ده دلوقتي وحاطط عليه مواد مش هقول لك عليها تقتل كل حاجه في الدنيا اقدر زي النيسيريا الجنريه. لو اتنقى اورجانيزم يبقى الاورجانيزم ده ليه؟ التركيب اللي كانت شوكليت اجار من يومين وحطيت عليها الحاجات اللي قتلت كل حاجه في الدنيا اقدر زي الجنريه اسمها موديفايد ثاير انمار. معايا؟ اسمها ترانسبورت ميديا او سبيسيفيك ميديا. في حاجه كده بقى اسمها ترانسبورت ميديا. يعني ايه ترانسبورت ميديا؟ هو كل المعامل بتعمل مزارع. عندك كم معمل بورد في مصر؟ 57. اللي بيشتغل فيهم تقريبا واحد اللي بيشتغل فيهم حاجات سبيسيفيك، الباقي كله ريفيرال، يجمع عينات يجمع حاجات ويبعتها. ما عندوش مزارع، ما عندوش حاجه، فيعمل ايه؟ عايز ياخد العينه منك النهارده يحطها في ميديا تحافظ على الفيابيلتي بتاعتها لمده من يوم ل5 ايام، اسمها ترانسبورت ميديا، اقدر احافظ عليها. اللي هو ثاير مارتن او اللي احنا منه حاجه اسمها ستيوارت ميديا، بس مش مكتوب عندكم خلاص، خلينا مكملين كده. يبقى احنا قلنا 3 مليون دلوقتي اللي هو الريتش ميديا او الجروث ميديا اللي هيكبر كل الاورجانيزم وايه؟ شوكولاته. طب لو حطيتي عليها حاجات بعد ما طلع كل الميديا تكتب كل حاجه قصدي الموديل ده اسمه ايه؟ موديفايد ثاير انمار او موديفايد ثاير انمار. معايا مثلا الترانسبورت ميديا لسه لو الثاير مارتن طلعت كولينز يبقى غصب عنك الكولينز بتاع مين؟ ها؟ نعرفها ازاي؟ بعض الاختبارات يعني الاكل بقى والله العظيم نفس السر بتبقى اوكسيديز بوزيتيف وبتعمل فيرمنتيشن للجلوكوز عشان تاكد يعني مليون في المية ان الاورجانيزم اللي لسه موجوده دي بتاعت الجلوكوز اوكسيديز بوزيتيف بتعمل فيرمنتيشن. بقول لك ايه؟ الحته اللي جايه دي انا قلتها قبل كده. فاكر لما قلت لك اي اورجانيزم اي انفكشن في الدنيا بشخصها ازاي؟ هفكرك قلت لك هيست زامينيشن كلينيكال بيكتشر 3 سمير ادور على الاورجانيزم 4 كلشر اكتر عدده برافو عليك 5 بقول لك ايه بي سي ار عايز حته منه كبرها 6 دماغك عامل من الاورجانيزم اي انفكشن دي او اكيد غصب عنك الانتي بودي او المناعه هتزيد اجينست. تعال نقطه المناعه قلنا الكلام ده قبل كده. اي انفكشن في التاريخ دي السيكونس بتاع التشخيص بتاعه هيستوري كلينيكال سمير ادور على الاورجانيزم كتر عدده بي سي ار محتاجين نكبرها. طب بقول لك ايه دماغك الاورجانيزم خالص. تعالى نشوف ليه المناعه اللي ذات عزل سن جديد او هيموز السيروجي او سن جديد هنا ديتكشن اوف جلوكوكال انتي بودي معايا. الكرونيك ده ممكن ايه؟ عارفه جايب ايه الكرونيك؟ عارفه جايب ايه؟ ما بيفهمش
ما بتخلفش، عندها بيبي انفلاماتوري ديزيز زي ما حد قال هنا. معايا؟ مش عارف اجيب اورجانيزم اصلا، الاورجانيزم دي كانت موجوده من 10 سنين بس هي موجوده بس قليله جدا. دماغك يا عم تعال ندور على انتي بودي اجينست بالسيرولوجيكال تيست اللي هو زي الدايركت اميون فلوريسنت تيست، ريد اميون اساي او مونوكلونال انتي بودي، اسماء فقط. شخصنا جمهوريه عايز اعالج. نشوف بقى اخر حاجه تبقى كده تيست فور انتي بودي سيستم اللي هو الديسك ميثود. عارف يعني ايه؟ عارف يعني ايه؟ ايه احلى مضاد حيوي؟ ايه احلى مضاد حيوي لكل حاجه؟ لكل حاجه. مفيش. برافو عليك مفيش. يعني ممكن انا استجيب مثلا بنسلم وانت ما تستجيبش بنسلم. دي سكين الكرينوز السيمبل بروسيسنج انا ما استجبتش. طب اعرف ازاي؟ الديسك ميثود. عارف يعني ايه الديسك ميثود؟ بعمل ايه؟ بجيب طبق عليه موديفايد فاير اسبرج اللي هو الشوك التجار تبقى عليه الشاش وبعد يومين او كتير الاضافات بتكون كل حاجه على الجلدوريه معايا، وحاطط في الطبق ده من الاول ديسكات مضادات حيويه كاريثرومايسين كاتيبرسايكلين كابابرامايسين كاسيلين سيلفاسين الى اخره وسايبها في الحضانه. بص معايا بص معايا بص معايا لقيت الكل المستواني كده الكولمز طلعت على الاسكاب كانت المضاد حيوي ما تدوش اي اعتبار، يبقى ده ريزيستنت المضاد حيوي ده ريزيستنت. طب وده ليه السنس ده اسمه بعيد قوي عن التتراسايكل يبقى هو ده المضاد الحيوي النسبي اللي هو اسمه انتي بايوتيك سنسيتيفيتي تيست او تيست انتي بايوتيك سنسيتيفيتي تيست او تيست. فاهمين؟ تمام. يبقى لما اجي اقول لك تشخيص الجنوريه اقول لك حط لي اكيوت جنوريه لوحده تشخيص العلاج تسميه كرونيك ميل واي فيميل لازم كلشر، ولو ما كانش كلشر لازم نعمل سيرولوجي. ايه الكومبليكيشن بتاع الجنوريه ده؟ بس مالك اسمها جميله جدا جينيتال اكسترا جينيتال ميتاستاتيك. بص معايا اظن كلنا تقريبا عرفنا مين جينيتال تراكت صح؟ الجنوريه تعمل اي حاجه تعرفها في المين جينيتال تراكت فيها ايتس الجنوريه تعمل بس الذكاء بقى بص معايا مش ده سيكشن مش ده مثلا مش ده سيكشن ترانسميتد تمشي معايا من تحت لفوق يعني ما تجيش تقول ايه هو الجنوريه تعمل ايه؟ يقول له الجنوريه هتعمل الجنوريه بس بعد 20 يوم بعد سنه. ده بقى العيان ايه؟ بص معايا ممكن تعمل لي بالانايتس بالانايتس هنتهاك في الجلانسيس او بلانو بوستايتس بتسير في شابو كتير. يعني ايه بالانايتس؟ شاف الجلانسيس. طب بلانو بوستايتس مش في حته يا جماعه جلد زياده عند الرجاله كده بيشوفوها مصممين اسمها البريبيوس عمليه الطهاره صح؟ الدم في الجلانسيس اسمها بالانايتس، الدم في الجلانسيس البريبيوس اسمها بلانو بوستايتس. وصلت؟ طيب بص معايا سيبك من الرسم يا احمد ومش معايا احمد سيبك من الرسم ومش معايا. بالانايتس او بلانوبوستايتس تعمل لك يوريثرايتس شورت طبعا وتعمل ليترايتس اي بلاد تلاقيها فيها رايتس وتعمل كوبرايتس تعمل بروستاتايتس تعمل سيمينال فيزيكولايتس تعمل اوبستراكشن في البار تعمل ايبيديمايتس تعمل بروستاتايتس. لو حافظ الرسم في الفيميل اوعي
تجاوب بهذا السؤال بالسباينال كورد. هتلاقي ساعتها زي ما سبحت الميل جينيتال تراكت، بتسبحت في الميل جينيتال تراكت، يبقى بتعمل فالفايتس فاجينايتس ما بتعملش معايا صح؟ هتنسي اكتبها بقى خط كبير جدا ودايما ما تنسيش. جنب كده الناس حي على نفسك ما تنسيش. دي اسئله مشهوره جدا في البكالوريوس. تعمل يوروسترايتس بارشلينايتس طبعا، سيرفيسايتس طبعا، سيرفيسايتس بالجينيتال. ايه الاكسترا جينيتال؟ تخيل كده يا جماعه لو واحد تخيل وده وارد لاي حد فينا، حته من حبك وقعت، حته من حبك وقعت، كل شويه تعمل ايه؟ كل شويه عمال تبص المرايه، حسنت؟ بص كده حسنت؟ ده انا شعر؟ لا طب واحد راجل عنده سيلان كل شويه عمال يعمل ايه؟ كل شويه عمال يعمل سكوتنج لسه بتشتغل عليك بعدين وقال له عايز تدعك في عيني هيجيبوا جلوكوكا كونجكتيفايتس مشهور جدا. ليه؟ مين دكتور الرابط العالمي اللي شخصه؟ يعني صعب جدا جدا جدا. اي حد فينا ممكن يجيب كونجكتيفايتس شويه تراب صح؟ صح ولا لا؟ مين الدكتور الصايع بتاع الرابط ده اللي جاب لك ان هي دي جلوكوكا بعدين عمر ما يجي لك كونجكتيفايتس تروح لدكتور الجلديه. صح. وعلاجها صعب جدا. شخص ازاي دكتور رابط؟ ها؟ الهيستوري الوحيد اللي مش هيسال عليه دكتور رابط في السكشن هيستوري. واحد جاي له بكونجكتيفايتس ولا بتعيش علاقات جنسيه صعب جدا. دكتور رابط ده كبير يشوف دموع حتى الدم ما بيشوفوش. برافو عليك شطوره جدا. لا يستجيب للاوردينال لاين تريتمنت علشان كده دكتور رابط كتب له انتي بايوتيك ما استجابش، غير له انتي بايوتيك ما استجابش. بقول لك ايه وقف مضاد حيوي 4 ايام واعمل لي مزرعه طلع بجنوريه. الله ده اللي جاب لك ولا انت ليك علاقات واخد بالك انت عارف نفس الكلام. ممكن يجي لك اكستراجينيتال بنفك الاورفرنجايتس في الاورال 6 او بنفك البونكايتس في الانال 6 او طيب قلنا جينيتال اكسترا جينيتال في العين في البق انال كمان ميتاستاتيك. يعني ايه ميتاستاتيك جونوريا؟ يعني ايه ميتاستاتيك جونوريا؟ الجونوريا دي تشخيصها صعب جدا. تسيب اليوريثرا وتنطر في الجوينت جونوكوكال ارثرايتس بذمتك واحد ابن عمك عندي وجع رهيب جدا في الركب هتقول له ليك علاقات جنسيه؟ اكيد من التنس. انت بتلعب تنس كتير عم بقالي انا مبطل بقالي سنتين اكيد عشان تخن تخن صح مخك مش هيجيلك. تشخيصها صعب جدا. طب بنشخصها ازاي؟ والله بالظبط كده التشخيص الوحيد اللي هنا الافيلابل سيرولوجيكال. واخد بالك؟ انت هتاخد عينه منين؟ سمير بتاع كلشر ايه؟ كان بتستفيد من هنا حاجات صعبه جدا في التشخيص وتشخيصها من ايه؟ لا لا مش كده. سؤال جميل هقول لك حاجه. بص معايا. انا لو عندي بص عندي بينس وعندي يورثرايتس بتاعت الجلوريه. المانيفستيشن بتاع اليورثرايتس بتحصل من الايدز. الاذر جينيتال كوميونيكيشن تحصل within month. الميتاستاتيك تحصل within years. معايا؟ برافو عليك. لو ما اتعالجش او خدت النتيجه يبقى يجي الشخص يسالني ايه الكوميونيكيشن بتاع الجونوريه؟ اقولها له كده جينيتال اكسترا جينيتال ميتاستاتيك. سهله؟ طيب ايه علاج الجونوريه؟ بيني وبينك اللي انا كاتبه ده مش عاجبني. ولو تساليني في الشفوي علاج الجونوريه زي ما مكتوب في الكتاب بنسلين
بروكين بنسلين 4.8 مليون يونت وانس 4.8 مليون يونت سنجل دوز بروكين بنسلين وخدت العيان البديل يعني لا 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 بلاش حقن مركوب. حد جرب حقن البنسلين يا جماعه؟ حد جرب حقن البنسلين؟ النيور انت رمضان النور انت رمضان حاجه ولا بلاش ولا طب ماشي هديك البنسلين ده اورا 6 كبسولات بنسلين 6 كبسولات امبسلين وانس هو اورا بنسلين خلي بالك معايا بقى اللي هيحصل. عمرك شفت في الطب مرض علاجي 6 كبسولات بنسلين؟ علاج الجنوريه القديم لا اما حقن بنسلين واحده لا اما 6 كبسولات امبسلين وانس فيروح العيان كان معايا سماء ابن خالد قال لك عايز ابن خالد اخبارك ايه يا حبيبي وحشني جدا انت ب5 دلوقتي دكتور كبير يعني قربت تخلص يعني بس كان عندي استفسار كده يعني كنت عند الدكتور مسالك النهارده فكتب لي شده غريبه كده قال لي انت عندك ايه؟ قال شويه سيارات كده وفرقان بس المهم كتب لي شده غريبه كتب لي ايه؟ امبسلين لحظه ما اقول لك كده 6 كبسولات الان فهيثم من العلامات المحدوده في الطب قال له لا هو اكيد كان قصده كبسوله كل 6 ساعات. قال لي شفت يا اخي انا جالي خاطر اكلمك انا كنت هاخد 6 كبسولات يموتوا دول يا هيثم طبعا ده 6 كبسولات ده يعملوا لك توكسيستي بالقفل كده يبوظوا حاجه والله الحمد لله ده كلمني اي خدمه اي حاجه كلمنا على طول قبل السكه الراجل يتحول من اكيد ميل جدوريه كان ياخد جرعه واحده لكرونيك ميل جدوريه اهدائني لو خدت فكانت مشكله جامده جدا عشتها انا مع عيانين بس كنت بعمل حاجه بقى من الخبرات القديمه كنت راح كاتب للعيان كده امبسلين الفور انت شوف ان الدواء ده موجود في الصيدليه ولا لا؟ الصيدليه ما فيهاش امبسلين يعني امبسلين ده يعني فجبت العيان ومش جايب 5 جنيه بروح جايب العيان وطالع لقيت الدواء بالطول كويس كله جايب كوبايه ميه بس خد بالك ونشرب ال6 كبسولات دول مفيش عيان قابلته في حياتي خد الجرعه بدون فصال. انت تبص انا هاخد دلوقتي 2 ولما اروح كلام رجاله هاخد 4 ساعات اروح مواصلات فبدون مضاد حيوي دوت انا بديله الجرعه ليه؟ عشان واثق مليون% انه مش هياخد 6 كبسولات. طب بص انا هاخد ايه؟ 2 بالليل و2 بعد الفطار و2 بعد الغداء كل العيانين كانوا بيفصلوا وانا بيني وبينك مش خايف عليه على قد ما خايف على مراته وعلى عيالي مرض مؤذي جنوريه. علاج الجنوريه سنجل غير عايز دوز من اي انتي بايوتيك ده كلام القديم كلام جديد عارفين الكيمينوز طبعا سيبروفلوكساسين والكلام ده حل المشكله قرص واحد سيبروفلوكساسين 500 مللي جرام وطلع او الاوفلوكساسين 400 مللي جرام سيبروفلوكساسين قطع جنوريه وسهل جدا دلوقتي بقرص سيبروفلوكساسين اقول لك على الكلامين اظن الجمهوريه مفيش مشاكل. عايز احكي لكم حكايه ظريفه جدا حصلت معايا. بص عايز اقول لك حاجه بيننا وبين بعض كده بس مفيش حد يعني بيننا وبين بعض كلنا ماشي عليك كلنا زي ايه؟ اديك مثال على رابط الموضوع شويه. شفت جواز؟ مش شفتش الحمد لله على ازاي تخلص الموضوع. انا شفت جواز عارف اشتري من كتر ما بيجيلي اكيوت اتاكس ابويا الله يرحمه بيقول لي الجواز دي كان كل شهر لازم تجيلي اكيوت اون توب اوف كرونيك هي الكرونيك دي هترجع سليمه بس سهل قوي في الكرونيستي بيجيلي مالتيبل اكيوت اتاكس علاج حاجه واحده شد. طب اللي ما شافش جوز دي الحمد لله 4 عملت لك فضل الله جوز حاجه مهمه جدا دلوقتي الدكاتره بيقولوا
ما بقوش يشيلوها زي زمان يقابل كده يقول لك كمل 3 سنين شيلها له عشان الواد صحته تبقى كويس. ده ديفنس كويس مهم جدا. لو ما بتجيلكش كتير، لو ما بقاش فيها كرونيك انفلاميشن، وبيني وبينك الكرونيك مساعد ايه في الاول دي نضغط فيها اي ميكروب ويجيلك العيال ايه بالكرونيك بروستاتايتس، يعني هيكمل لك مشكله كبيره ثانيه هذا الكرونيك.